بسم الله الرحمن الرحيم. يا عزيز يا جبار ذو الجلال والإكرام، يا بارئ يا مصور ذو الجلال والإكرام، يا مفيد يا مدبر ذو الجلال والإكرام، يا شديد يا مبدئ ذو الجلال والإكرام، يا معيد يا مبيد ذو الجلال والإكرام، يا بعيد يا قريب ذو الجلال والإكرام، يا حليم يا كريم ذو الجلال والإكرام، يا حكيم يا قديم ذو الجلال والإكرام، يا علي يا عظيم ذو الجلال والإكرام، يا ظاهر يا باطن ذو الجلال والإكرام، يا حنان يا منان ذو الجلال والإكرام، يا جليل يا جميل ذو الجلال والإكرام، يا مقيل يا منيل ذو الجلال والإكرام، يا نبيل يا دليل ذو الجلال والإكرام، يا فاصل يا واصل ذو الجلال والإكرام، يا مجيب يا رقيب ذو الجلال والإكرام، يا منيع يا سميع ذو الجلال والإكرام، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا، إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع، إن البر يزيد في الرزق، حسن الخلق يزيد في الرزق، دم على الطهارة وسع عليك في الرزق، اللهم يا سبب من لا سبب له، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب بغير سبب، صل على محمد وآل محمد.
أحد. وأغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك، وزيادة من فضلك بفضلك، يا ذا الفضل أرزقني رزقا واسعا يا كريم، يا عزيز يا جبار ذو الجلال والإكرام، بارئ يا مصور ذو الجلال والإكرام، يا مفيد يا مدبر ذو الجلال والإكرام، يا شديد يا مبدئ ذو الجلال والإكرام، يا معيد يا مبيد ذو الجلال والإكرام، يا بعيد يا قريب ذو الجلال والإكرام، يا حليم يا كريم ذو الجلال والإكرام، يا حكيم يا قديم ذو الجلال والإكرام، يا علي يا عظيم ذو الجلال والإكرام، يا ظاهر يا باطن ذو الجلال والإكرام، يا حنان يا منان ذو الجلال والإكرام، يا جليل يا جميل ذو الجلال والإكرام، يا مقيل يا منيل ذو الجلال والإكرام، يا نبيل يا دليل ذو الجلال والإكرام، يا فاصل يا واصل ذو الجلال والإكرام، مجيب يا رقيب ذو الجلال والإكرام، يا منيع يا سميع ذو الجلال والإكرام، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا، إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز، ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا،
لنبلونكم بشيء من الخوف والجوع إن البر يزيد في الرزق حسن الخلق يزيد في الرزق دم على الطهارة وسع عليك في الرزق اللهم يا سبب من لا سبب له يا سبب كل ذي سبب يا مسبب الأسباب بغير سبب صل على محمد وآل محمد وأغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل ارزقني رزقا واسعا يا كريم.